مفهوم سياسي حاضر في التاريخ وفي الذاكرة وحاضر وقت الرأي، ولكن غائبة من ناحية الأهداف اللي بغينا منها، وهو أنه هي التي بصورات من أجل الدفع الوطن إلى الأمام. لذلك أنه أنا أتساءل أنه الجميع المداخلات كانت مداخلة قيمة، إلا أنه كان ينقصنا شيء ما، هو أنه ما كاينش قراءة مركزية للجهات إلى دابا. تقريبا كم الجهة اللي كاينة دابا الجهة السياسية هم دابا 14 عام، بمعنى أن 14 عام من ناحية الزمنية ولا من ناحية التاريخية، بمعنى أن واحد المدة الزمنية قادرة على تكييف الجهة المغربية أنه شنو عطتنا، كاين العوائق، شنو الأشكال اللي كاين دراسات على المستوى الدراسة الأكاديمية. ثانيا سؤال اللي بعض الإخوان كاين السيد السعدي، وهو مسألة غير مسألة الحدود، بمعنى أن مسألة الحدود هي غير كلمة تبان أنه بسيطة جدا، ولكن هي ربما سؤال يقلقنا جميعا، وفقط نحاول بقى أن نلتمسوا هذه الحدود. هذه الحدود في الجهة، لأن هذا الحدود هو الذي سوف يحمل في طيته سواء البعد الثقافي، البعد التاريخي، البعد الاقتصادي، البعد. هذا السؤال ديال مسألة الحدود هي مسألة بارعة، لأنها مسألة إيديولوجية. هذا السؤال كاين عاوتاني أنه سؤال الأولوية الإرشاد، وهو أنه ربما ذكرنا جيدا، بمعنى أنه خصنا نسقطوا مجددا هذا الذكرى التاريخي، أن الجهوية خاصها تكون نعمة، خاصها تكون نعمة، لأن من خلال العرض ديالو يتصل السعديين ولا الزمن من العلويين، خاصة مولاي إسماعيل كانت نعمة، باعتبار أنه كان يعين على المستوى الوطني، على المستوى الوطني الأمة في ذاك الوقت، أنه كان يعين أبنائه ولا الأصغار، بما يعني أنه كان كيشوف واحد الفتنة لدى الجهات اللي كانت كثيرة. لذلك أنه هذا المنظور هو أنه منظور جميل جدا، حتى نستطيع أنه نتكاتف التصورات اللي كاينه. وكاين واحد المسألة أساسية، وهو أنه محل عندنا الجهة ولكن الكمون، كاين الجهة ولكن الكمون، بمعنى أنه محل ذاك الكاس، كاين واحد الكاس هنا خصها واحد الزياد خارجي باش هذه الجهة غتخرج حتى هي غيكون عندها الدور، وأنه الكاس غتخرج انطلاقا من الاقتصاد الملكي التالي حول الجهوية، كيفاش أن هذه الجهة هو السهم لتعزيز نمط المجتمع، تعزيز الحكمة الجيدة. لذلك أنه الأستاذ الشامي مثلا صراحة على المستوى الثقافي، لأن هذا لا يمكن كاين دابا نظرية علمية هي تنمية الثقافة، كاين نظرية نظرية التنموية. السؤال اللي يحكي هذا البعد التنموي، هذا البعد الثقافي يكون اتجاه حدود الجهة التي ذكرها الأستاذ حسين الزعيم. وشكرا.